بس ما قلت لي شو صار مع أسعد؟ طلبت منه يزبطها بمعرفته بالمحافظة مقابل ملكانة كيوان. معلش معلش يا آغا، الملكانات بتتعوض وخير الله كتير. جيبوا الحكيم، يا لطيف جيبوا الحكيم. شوفي. بعد زمان يا نور الدين القنواتي صار عندك عز وجاه، وبعده عندك نفس الهيبة نفس الطلة. يا حبيب قلبي، يا حبيب قلبي، تعال يا حبيبي. أوها طالب يا شيخ الشباب، أوها بصحوتك هوانا طاب، أوها المناسبة الحلوة، أوها فرقتك الدين والعناب. على كل حال أنا رح أقولها قدام الحاضرين والشاهد الله، إنه الزعامة خلقت إلك أنت، شنك كفو وقد هالحمل وزود. أنا فايتة بال17 سنة عمي الآغا. عمر الورد، بسم الله وما شاء الله، بسم الله وما شاء الله. لا تقولي لي كمان متخانقين؟ شوي يعني. وليش بقى؟ لأنه هو بده يطلع على مصر وهي مو رضيانة تطلع معه. لمعات، هلأ صار وقت شغلك. بخدامتك يا آغا. أول باشتان لازم تكبري الخلاف بين بنتهم الكبيرة وبين صهرهم، وبأسرع ما يمكن كون الحديدة حميانة بيناتهم. خلص يا آغا، اعتبرها صارت. والتاني باشتان، طالما جوز الصغيرة غاطت ومو باين مثل ما عم تقولي، معناتها الفرصة عظيمة كتير لأنه نزيد الطين بل أكتر وأكتر بهالعيلة الوسخة. شرفتي لمعات خانم. أهلين حبيبتي مريم. رحنا لعند خاله، قال بايت عنده ليلتين ثلاثة وبعدين ما عاد بين، مشي. وما قالكن وين راح؟ مالك حق يا أبو طالب، مالك حق بنوب، لا أنت ولا أخواني العضوات. لك يا جماعة، مو أنتم اللي اخترتوني حتى أكون عضو من عضوات الزعامة؟ مو أنتم اللي اخترتوني حتى أكون نائب للزعيم؟ لك شو بتعملوا هالعملية هي؟ مو معقول، مو معقول بنوب. خير خير، فهمنا شو صاير. بدي أفهم بس شلون بتبتوا وشلون بتقرروا من عندكم بدون علمي وبدون مشورتي؟ ولا الكلام يلي حكيناه عندي بالبيت ما له اعتبار ولا له قيمة؟ ولا أنا غريب عن الحارة وماني قد المقام؟ احكوا يا جماعة، قولوا، احكوا، انطقوا، شو بدكم مشان الله؟ حيجينا الخبر السار الليلة. معقول؟ معقول لهلا ما سمعت صوت نواح؟ ما سمعت صوت بكي لهلا؟ لك عم بقول لك انداس على حرمة بيتي وحاولوا قتل ابني للمرة الثانية وعم تقلي ما ضيفناك شيء. فوتك لعندي على الأوضة. لك شبك؟ لك شو صار لك؟ أنا حسان جوزك. اطلع لبرا، اطلع لبرا، ما بدي اسمع صوتك، اطلع لبرا. غدر مو من شيء من رجال بنوب ها؟ انت مين ولا؟ كيفك يا نور الدين؟ أكيد تذكرتني ما؟ أهلين لمعت خانم. أهلين فيك. إيه، بعد زمان يا نور الدين القنواتي صار عندك عز وجاه، وبعده عندك نفس الهيبة ونفس الطلة. أنا اللي كنت ناوية أشيلك على كفوف الراحات وأصبك جوات العين والروح، بترفضني بترفضني. أنا بنت الحسب والنسب، بتفضل علي بنت شقفة شرشوحة. ايه شو علي؟ بسيطة. خير ميمي، شوفي ميمي، شو رايك اذا خليناها لعزمية عنا هون بالبيت؟ بس والله يا ميمي انا يعني بخاف ابوكي يزعل ولا يتضايق. بالعكس امي، ابي بيفرح بهالشي لانه من يوم يومه بيحب الخير. ميمي انت هيك بدك؟ يعني بركي ان شاء الله الله بحسنتها بيرفع البلا عنا. وانت ست العارفين امي، صدقه صغيرة بتدفع بلاوي كبيرة. مزبوط حكيك تقبريني. شوفي نحن منخلي عزمية عنا، بس لازم بالأول ناخذ موافقة أبوكي، هيك الأصول. خلص مثل ما بدك، مع إني متأكدة إنه أبي رح يوافق إن شاء الله. وبيني وبينك باين إخواتك حبوها، عم بياخذوا ويعطوا معها كثير. إيه خطي، هي ظريفة وسمحة وبتفوت للقلب بسرعة. إيه والله مسكينة. يلا تعالي. كلي لك أختي، كلي كفي أكلك. يا ميت أهلين وسهلين. كتر خيرك. خير الله، يا ميت أهلين وسهلين. أمانة بتاكلي. صحة وهنا، يا ميت أهلين وسهلين. خلص طولي بالك، طالما نحن حبيناكي وانتي حبيتينا قررنا نخليكي عنا. كيف يعني يا ستي؟ يعني رح تعيشي معنا هون بالبيت. عم تمزحي يا ستي؟ يا هو والله ما عم امزح. شلون؟ مو انتي قلتي لي انك مالك حدا وعايشة بالحارات؟ ايه، وبيتنا كبير وواسع وما عندي غير هالصبايا الثلاثة وهالطفل الصغير. سعرك بسعرنا، مثلك مثلنا. بصلاة محمد عم تحكي عن جد يا خانم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عن جد عم بحكي لك اختي، ما عم بمزح. يعني انا بده يصير الي قرنه للنوم واكل وشرب بدون مذلة ومهانة الناس؟ انت رح تعيشي بيناتنا معززة مكرمة ان شاء الله. روحي ربي يجبر بخاطرك وما يحيجك لحدا، وانا بوعدك اني اخدمكم من عيوني من جوا. يو شو تخدمينا ما تخدمينا، عم اقول لك رح تصيري وحدة من اهل البيت. بنتي شو رأيك كمان شوي تريحي هيك بدنك وتنامي لك ساعتين ثلاثة؟ لا الله يخليكي خليني بيناتكم، بعد هالاستقبال الحلو وهالكلام ما عاد اجاني نوم. مع إنه مهدود حيلي. خلص تقبريني، خلص، الله يرضى عليك، اسمعي كلمتي. ما بدي خالفكم الرأي يا بيت الجود والكرم. يلا لك هلا بين ما تخلصي اكلك رح نوضب لك اوضة بالفرن، اهدى واروق واشرح. انا شبعت الحمد لله، كتر خير. لكن يا مو خديها لفوق على اوضتها. يلا تفضلي تفضلي. يلا امي روحوا ساعدوا اختكم. استغفر الله العظيم يا اختي، استغفر الله. يا اهلا وسهلا بعمي ابو طالب. الله يخليك يا رب. نورت الحارة. تسلم بوجودك. المناظر اجدع زعيم بالدنيا. لا شو هالشكور ها؟ رمضان دوق عمي. رح ندوق. فعلا احلى دمعه. سخير ربك يا عمي ابو طالب بحبك. يلا عمي شكور نخطف عند عمك ابو ياسين ونجيب الكلام. صار.